راح الصياد جاب فرو ثعلب وابنه طلع على الجبل فوق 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 فوق، راح يلحق الصقر هاي الفريسة على أساس ويمسكها. لما تشوف الصقور والخيول وخيم البدو الكرغز تعرف انه وصلنا بلد رقم 69 كرغستان. جينا اليوم نشوف احد الشغلات الموجودة في الثقافة الكرغيزية اللي هي الصيد بالصقور. في هون صديق كرغيزي جايب معاه الصقر تبعه عمره 7 سنين وبعيشوا تقريبا 60 سنة. هلا رح يفرجينا بالضبط كيف بدربوه، كيف بيصيدوا فيه وكيف بينادوهم من السماء. احنا وصلنا طبعا من مطار بشكيك وطلعنا من بشكيك لبحيرة السيكول. احنا موجودين في تشولباناتا. راح يكون طريقنا لقدام على كراكول. جبال كراكول منشهرة بارتفاعها العالي، ومن كراكول راح نرجع على العاصمة ولكن بطرق ثانية. طبعا كرغيزستان كانت جزء من الاتحاد السوفيتي وانفصلوا عنه سنة 92 وكانوا جزء من الحرب العالمية طبعا الثانية. هذا الحيث بحكي لنا شوي عن تاريخ الحرب وتاريخ الاتحاد السوفيتي، بس كله بالروسي فمش حنفهم شيء. في عند بحيرة إيسيكول متحف هيستوري ميوزيوم، بتيجي بتشوف فيه كل شيء بدك تعرفه تقريبا عن دولة كرغيزستان. هذا هون مجسم بحيرة إيسيكول اللي احنا عندها، زي ما شايفين هي كتير ضخمة على فكرة، واحنا في هذا الجزء منها. يعني لو بنقرب شوي بس الزوم بكفيش بتشوفونا هون. كمل امشي. كاتبين هون واحدة من الأمثال الشعبية اللي بتحكي الاتحاد فيه السعادة، من دون الوحدة ستخسر حتى عرشك الذهبي. موجود فيه الخيم تبعهم اليورت، بيحكوا لك شوي أكتر عن تربية الصقور والصيد فيهم، تاريخ البلد، كل هاي الشغلات اللي حنشوفها خلال الرحلة، لكن شفناها هيك هون نبذة صغيرة قبل ما ندخل على الاشي اللي عن جد. أكتر شي كنت متحمس أشوفه في كرغيزستان كان الصيد بالصقور، لكن خلال الأيام الأولى مرينا بكتير تجارب أخرى عرفتنا على الثقافة الكرغيزية، تعرفنا على أهلها وعلى الموسيقى وكمان على الأكل الشعبي، واستغربت ليش ما في ناس أكتر عم يزوروا هالبلد الجميل. الفيزا سهلة، الطيران أسعاره متوسطة، الطبيعة خيالية، والأسعار بشكل عام رخيصة، وراح أخذكم معي بهذا الفيديو تتعرفوا على قرقيزيا. أنا هلأ في وادي غريغوروف، من الأماكن اللي ممكن تيجي تشوف فيها شوي من الحياة الشعبية. هون في أحصنة، في الصقور، بتقدر تاكل أكل شعبي. وبلشنا رحلتنا في كرغيزستان في هذا المكان الطبيعي. لا فيش مزح معهم هدول، مش تهجم، في سفارة أردنية ترى هون. قعدنا في وادي غريغوروف في واحدة من الخيم الشعبية، وجابوا لنا اللي هو هذا مربى التوت أتوقع، وفي عنا العسل الأبيض، وكمان قشطة بيعملوها بالبيوت مع الخبز الشعبي تبع كرغيزستان اسمه بورسوق. في هذا مربى التوت بيعملوه عندهم بالبيوت، فبناكله مع الخبز نفسه. شوف كيف بيطلع، بتحس التوت هلأ مقطفينه وعاملينه فريش. كرغز والله هذا الولد عمره يمكن 12 شهر، تحس راكب خيل أحسن من الخيالين كلهم اللي بعرفهم. كرغيزستان كرغيزستان very beautiful. لكن كرغيزستان معروفة بطبيعتها، فبلشنا نطلع على المناطق الطبيعية اليوم. واحنا بنتمشى في هالطبيعة سمعنا صوت موسيقى من بعيد ورحنا نشوف شو فيه. السلام عليكم. لقينا شلة ناس قاعدين وصوتهم من بعيد طالع بغنوا، بتحس في حفلة حدا مشغل، ما بعرف، تحسه موسيقى مسجلة. طلعوا قاعدين بعزفوا. السلام عليكم. وعليكم السلام عليكم. كرغز. والله الكرغستان يا أخي مش طبيعية، تحس سويسرا أو وادي رم هيك.
لهلا بالنسبة لي أحلى شيء في كيرغستان الناس مش طبيعيين، كل مكان لطيفين بشكل، يعني بنروح نحكي معهم لهلا ولا حدا حرفيا حكى لنا لا أو مش جاء باله يحكي أو طنشنا، بالعكس كلهم مرحبين، ف إشي جميل. Haydi kendi tunçum gitti varuma. كمية الحصن الموجود في هذا البلد مش طبيعي، وين ما نوصل شوفوا حوطوني كلياتهم، والله لو إننا في حرب كان أنا أكلت هوا خلص قتلوني. فطالعين هلا على شلال اسمه دموع الفتى باللغة الكرغيزية طبعا، وطالعينه بالأحصنة ومعانا كلبين. طبيعة كيرغستان وطبيعة النشاطات اللي عم نطلعها فيها صراحة بتعطيك إيحاء كبير إنه البلد فعلا لساته بتقدر تعيش فيه تجربة حقيقية أصلية لكيف كانوا يعيشوا هدول الناس زمان، كلياته في الطبيعة، ما بين الخيم، ما بين الناس أهل البلد، ما بين الأكل الحقيقي. فهذا إشي صراحة كتير لطيف. خلصنا طريق الخيول وباقي شوي من الطريق، هيك 10 دقايق مشينا على الأقدام عشان نوصل للشلال. وبعد هذا المشوار الجميل وصلنا للشلال الجميل، شلال دموع الحدا، في حدا بعيط بس يعني هذا هو. صراحة شكله مميز من بعيد هيك بين الشجر، كأنك وصلت الخزنة وانت ماشي في السير، وهذا هو. يعطيك العافية. رجعنا عند الأحصنة وهلا رح نرجع ننزل باتجاه المخيم اللي طلعنا منه. جاهز؟ What's your name? Bayıl. Bayel, how old are you? Karocu 10. 10? 4 قلت. 14. Как тебя звать? السلام عليكم. قاسم. Куан. Нет, ты женат? زينات لا، حاسة بسألني متجوز؟ Не, есть жена? كرغز. Не إيش женат? بقول؟ О, вот это спрашиваю. ايش بقول؟ Да. والله توقعت طلع صح، بسألني متجوز. نو، Сколько лет? Сколько лет? سنجل 27. Ой, надо كويس؟ жениться. Надо жениться надо. قول له بدور، جاي على كرغستان ادور. Внук, внук. وعليكم السلام. سارة، كل حدا بده يجوز سارة بهالرحلة. شايف مش فاهمة. طيب ناخذ لفة باليورتا. هو ناداني على اساس يعطيني لفة باليورتا، صرنا بنحكي على الزواج وبده يزوجني بناته. اذا بنتك 4 سنين عمرها. اي لا هدي يا زلمه، والله ما هي مستاهل. شوفوا بده يشغلنا الضوء جوا اليورت، فبشيل القطعة الموجودة فوق هاي عشان تدخل الشمس. هلا الدنيا ظلام جوا، شوفوا فيش ولا اشي مبين. هلا شوفوا بس يشيلها كيف رح يصير. فهيو هذا اليورت بعد ما فتح نصه، ما فتحوش كامل. اذا بتشوفوا القطعة اللي جاي في نص الفتحة شكلها نفس شكل الاشي الموجود في نص العلم تبعهم في نص الشمس، ماخدين هذا الشكل وحطوه على العلم. فهذا شكل اليورت من جوا زي ما شايفين، كله خشب، بحطوا عليه من برا القش، وبسيط جدا، والأرضية خشب. دقيقة بس قبل ما نكمل الفيديو، أنا هلأ في نيبال مش موضوعنا، بس بدي أحكي لكم عن الشركة اللي طلعت معها على كيرغستان اللي هي جلوبال ترايبس. بركي حدا منكم حاب يطلع رحلة نفس اللي أنا طلعتها بالضبط. جلوبال ترايبس هم موقع مختص بالتجارب السياحية بنكهة مختلفة، تتعرف فيها على ثقافة البلاد والمغامرة بعيد عن الوجهات والتجارب الاعتيادية. وهم فعليا مش شركة سياحة، وإنما شغلهم يقدموا لكم مخططات رحلات سياحية جاهزة ومجربة لعدة دول مع شركات سياحية محلية في هاي الدول، وأسعارهم منطقية جدا. تقدروا تشوفوا موقعهم وتقيموا بأنفسكم. والوجهات المتاحة عندهم حاليا كيرغستان، تنزانيا، أوزبكستان، بالإضافة للأردن وتونس. هلأ خلينا نكمل بالفيديو. وصلنا هلأ اليوم بدنا نتعشى عند ناس بسموهم اللي هم مجتمع الدونغان، أصلهم صيني، وفي عنا تجربة عشاء معهم، مش عارف لسه شو هي. هلأ وصلنا وبدنا نشوف شو الوضع. الأكل طلع ما يعرف في الصين بالهوت بوت، بس هون له اسم تاني حسب ما فهمت، بس نفس الفكرة. إذا بتتذكروا فيديوهات الصين كتير زمان، يمكن ما حد بتذكر.
فكرتها انه بكون عنا زي طنجرة صغيرة مقسومة لجزئين، جزء فيه شوربة شوي طعمها مش حار، جزء حار، وبتصير تحط الاشياء فيها تنطبخ وانتوا بتحكوا على المائدة، بتضيفهم شوي شوي وبتصير تاكل، بتضيف شوي شوي بتاخد من المرقة وبتاكل. هي أكلة بتساعد الناس انه يكونوا سوشيال، لانه فكرتها انه وانتوا قاعدين تتحاكوا كل واحد بحط الشغلات اللي بده اياها وبيستنى فيها. جايين اليوم على محمية بسموها محمية كراكول. هذا المكان مخصص أولاً لحماية النمر الثلجي اللي هو حيوان مهدد بالانقراض، مكان حياته هي هاي الجبال، وتاني شغل الناس بيجوا بالشتاء تحديداً عشان يتزلجوا هون. لكن احنا هلا بالصيف بس طالعين بالتلفريك نشوف المنظر من فوق على ارتفاع 5000 متر وأعلى. ايه اوبا اوبا اوبا. التلفريك هذا اللي طلعناه هو اللي بيستخدموه بالشتاء للسكيينج، بكون كل واحد ماخذ السكي تبعه وطالع على الجبل. بس هلا طالعين نشوف مناظر. شوي شوي بدنا نروح هناك على القمة هاي هون. يلا جاهزة؟ جاهزين. يلا روح. فوصلنا قمة هاي التلة اللي بيطلع عليها التلفريك تبع السكي. حوالينا بنشوف سلسلة جبال كبيرة. هون في عنا الجبال لونها أخضر، لسه الدنيا صيف، بس إذا بنشوف بهداك الاتجاه بنشوف أعلى جبل موجود، بعرفش اسمه صراحة، بس يعني قمة ثلجية زي اللي شفناهم بسويسرا وهدول، بس في كيرغستان. بالصيف فعليا فيش نشاطات تعملها على الجبل غير انك تطلع تشوف المناظر. لو جايب معك دلة شاي ولا اشي ممكن تشرب، لكن هو بس تطلع بتشوف الطبيعة. جينا هلا في الجست هاوس اللي نازلين فيه نتعلم كيف بيعملوا اللي هي الأكلة الشعبية تبعتهم هون اللي بسموها برسق. بيجيبوا عجين عادية بيقطعوها بآلة هاي بتعمل هيك زيجزاج شكل القطعة عشان بالآلة يطلع شكلها هيك حلو، وبعدين بس باخدوا العجينة هاي وبحطوها في الزيت وبيطلع لنا البرسق. طلع بسيط الموضوع. تاني يوم كان اليوم اللي راح نشوف فيه كيف بيصيدوا بالصقور، لكن بالطريق وقفنا على بحيرة السيكول نعمل جولة بالكاياك، وبعد ما خلصنا اجا الوقت نقابل الصياد. هم بيقولوا هم بيشوفوا لمدى 3 كيلومتر، لذلك هم بغطوا عينهم مشان إذا شافوا فريسة ثانية وما أطلقوهم على الفريسة ممكن يزعلوا منهم. جميع الصقور اللي بيستخدموها للصيد بتكون الصقور الإناث، لأنه حجمهم أكبر وبيستخدموا لصيد الفرائس الكبيرة أحسن، بينما الصقر الشاب بيكون هيك صغير ما صعب يصيدوا فيه فرائس كبيرة. وبيستخدموها للصيد من سن تقريبا عادي، بيقدروا ياخدوها من 1.5 شهر من العش تبعها، بيكونوا عرفوا إنها أنثى، لا يصير عمرها 15 سنة، بعدين بيطلقوها على الحرية. راح الصياد جاب فرو ثعلب على أساس يبين إنه هو الفريسة، وابنه طلع على الجبل فوق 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 معاه صقر تاني راح يطلقه عشان يفرجونا بالضبط كيف راح يلحق الصقر هاي الفريسة على أساس ويمسكها. طيب الصيد بقول إنه الصقر بأكل كل شيء، اللحم والعظم وكذلك الريش، لكن المعدة عنده بتهضم اللحم والعظم، أما الريش تستفرغ وبرجع يستفرغه مرة ثانية. عادة الصيد بالصقور هاي موجودة في هذا البلد من زمان كتير، كانوا يستخدموها لصيد الثعالب. خلاص نلغي. حرام بابا. حرام. راح يفرجونا هلا بالضبط كيف بصيد فريسة حية. الفريسة طبعا هي أرنب، وهذا هو الأكل اللي باكله الصقر، فيعني والله قلبي معه الأرنب مش عارف كيف نعمل، بس هو هيك باكل، يعني شو بدنا نعمل؟ قوانين الطبيعة هاي، يعني حتى مش إحنا اللي حناكله، الصقر اللي حياكله. فهلا حيطلقوا أرنب ويفرجونا كيف راح يصيد الأرنب وياكله. بدل ما نشوف ليش حرام الأرنب، ليش ما نقول حرام الصقر جوعان؟ والله شايف الأرنب وجبة شاورما هلا من فوق بيكون.
ينتظر، اذا اعطاه لحمه ما بيذبح الارنب، لكن اذا ما اعطاه لحمه بياكل الارنب. لا أعطيه لحمة خلاص. ما مات، يمكن مات. لا خايف كثير. بالاخر بعد ما صاد الارنب اعطاه عمه لحمه، فترك الارنب بحاله وراح ياكل لحمه عشان ساره حزنت على الارنب. I ground always with the eagles. My father also eagle man. اوكي. Yeah. I teach every birds. I little boy. اوكي. I teach sparrow, hawk, goshawk, falcon. Now I have 3 eagles, golden eagles. Golden eagle. Yes. This eagle 10 years ago I took from the nest. So he know you like he know his family. Yes, yes. These eagles catch animals always with claws. Okay. Yeah, eagles catch maybe small animals. Eagles don't kill them, only catch, eating alive. Alive. Yes, eagle catch big animals, maybe fox. Eagles catch with claws, their mouth like this. Okay. Yeah, with second hand catch the neck. You can kill. Ah. Maybe eagle can't catch the mouth. These animals also biting. Eagle very smart, always catch the mouth. Okay. If I want to come like learn Yes, how to, yes. how much time I need? 4 years. 4 years. لا انسى الموضوع. سارة نعم. سيبي الأرنب. لا ما راح أسيبه. سيبي الأرنب يا سارة. اليوم صار في بين علاقة حب أصلا شو؟ وطبعا بين عمو الصياد والصقر في يعني علاقة، فبالتالي والصقر طاير بالسماء ممكن يناديه ويجي ينزل على ايده. بده يفرجينا هلا كيف. If I call he will come or only No, you? no, only me. Only This you? eagles like his dog. Hey, tam olsun geç birinci. Gel. دان إلى اللقاء. هيا بابا. شو ودعته غصبا عني ودعته. والله يا جماعة تجربة حلوة تشوف هذه العادات القديمة تبعت هاي الشعوب، لأنه مش كل مكان تقدر تشوف هذا الإشي، وفعلا إشي مميز إنك تشوف بعينك كيف بصيدوا.